قررت وقُلت لازمًا أسيب لهم البيت وأمشي، بجد صعب جدًا يا جماعة قطع النور والحر اللي إحنا شايفينه دوّة، رايحين يا بنات مكان حلو جدًا هيعجبكم أوي، استنوا معانا لآخر الفيديو هتشوفوا كل حتة في الفيديو هتعجبكم جدًا، تعالوا بقى شوفوا يا بنات العلب الجميلة ديّة تشيل أي وجبة، بجد شكلها حلو جدًا ورقيقة كده وجميلة، هنا بقى إيه هنعمل بقى البانيه في 5 دقايق تكوني محضّراه، حتى لو جوزِك جاي من الشغل عايزة تحضّري له البانيه سريع، أو لو أنتِ رايحة مصيف أو لو حد جاي لِك ضيوف على غفلة ممكن تحضّريه في 5 دقايق تكوني محضّراه. أول حاجة نقعته كده البانيه في مَيّة وخل وليمون، ومعانا هنا بقى إيه هاخد حبّايتين البصل يكونوا مبشورين، وكمان حطيت فلفل حامي، ونزلت بقى إيه بمكعب مرق الدجاج والبهارات بتاعة الفراخ وملح وفلفل، وهابدأ إن أنا أنزّل قطع البانيه زي ما أنتم ما شايفين كده، وهنا بقى إيه طبعًا هتقولوا لي ليه ما حطيتيش مَيّة البصل، ليه حطيتِ البصل بحلو؟ عايزة أقول لكم أنا جرّبت الطريقتين، وبصراحة وبأمانة الطريقة دي هي اللي عجبتني، البانيه هنا بيخلّي يشرب من البصل نفسه، يبقى مسكّر جدًا يا بنات وبيبقى طعمه عايزة أقول لكم تحفة جدًا، جرّبوه بنفس الطريقة بجد هتعجبكم جدًا. معانا هنا بقى إيه حبّاية من البيض و3 معالق من الزبادي وسِنّة فلفل أسمر وسِنّة ملح، هو ده بس كده. هابدأ إن أنا أضيفهم كده بقى إيه على القطع البانيه بتاعتنا، وهنسيبهم ممكن إن أنتِ تحفظيهم كده في التلاجة لو حابة إن أنتِ تاخدي منه في أي وقت، هيبقى جاهز معاكِ وسريع جدًا. زي ما أنتم شايفين كده حضّرناه، تعالوا بقى إيه نشوف مشكلة البانيه اللي هو ناس كتير أوي بتشتكي من قطعة البانيه إن هي بتتشال منها القشرة بتاعتها، الطبقة بتاعتها اللي من على الوش، وتبقى البانيه في حتة وطبقة ال الطبقة اللي عليه في حتة تاني خالص. عايزة أقول لكم ناس كتيرة أوي بتشتكي من الموضوع دوّة، واحدة يعني قالت لي مخصوص يعني شوفي لي حل للموضوع دوّة، إن هو قطعة البانيه بتتشال منه ومش عارفة أعمل إيه، يعني إيه الحل مش عارفة. يعني عايزة أقول لكم أول حاجة هنا أنا حطيت شوية من الدقيق وكيس من الفيجيتار، زي ما أنتم شايفين تبّلته مرة واحدة بس، تبّلته مرة واحدة بس، يعني ما حطيتش مثلًا مرة في الخلطة ومرة تاني في الدقيق، ده كله بيفُك الطبقة. لو أنتِ بتعملي يعني نفس الطريقة ديّة إن أنتِ بتحطي له كذا طبقة، هي طبقة واحدة بس ينزل مرة واحدة بس في الدقيق وتطلّعيه. كمان لو هتحطيه في التلاجة ما تحطيلوش مدة طويلة، لو أنتِ متبّلاه بالدقيق طبعًا لو حطيتيه في الدقيق مدة طويلة وحطيتيه في التلاجة هيفُك برضه منِّك طبقة القشرة، زي ما أنتم شايفين كده طالع متماسك جدًا، وقلبته على الجهة التانية بسم الله ما شاء الله حلو جدًا، عمره جدًا ما فَك معايا، بجد بتطلع النتيجة هايلة جدًا وبتبقى حلوة جدًا معايا. اعملوه بنفس الطريقة دي بجد هتعجبكم جدًا. وهنا بقى بعد ما طلعناه من التسوية هاوريكم دلوقتي وهاقطّعه قدامكم وهتشوفوا الطبقة متماسكة فيه قد إيه، ومش متشال منه القشرة تمامًا، يعني تحفة جدًا وبجد كمان ريحته وطعمه تجنن. هنا بقى هابدأ إن أنا أحضّر بقى إيه دي وجبة دي إحنا واخدينها معانا لوجبة الغدا. حطيت كده رز وكمان هاحط قطع البانيه في الخانة التانية. بجد تعملي البانيه بنفس الطريقة دي بجد هيطلع معاكِ النتيجة هايلة جدًا، وعمر أبدًا القشرة ما هتفُك منِّك لو أنتِ هتعملي بنفس الطريقة دي، بجد نتيجة هايلة جدًا يا بنات وتحفة جدًا، جدًا، جدًا. استحالة إن هو يفُك منِّك، عمره ما عملته بالطريقة دي، يعني الحمد لله عمره ما فَك منّي، وبجد جميلة جدًا، جدًا. أتمنى تعملوه بنفس الطريقة وتقولوا لي إيه رأيكم بأمانة في الكومنتات، وما تنسوناش في اللايك والاشتراك وكومنت حلو منكم طبعًا لو عجبكم فكرتنا النهارده بتاعة الفيديو بتاعنا. وهنا بقى إيه قفلت كده العلب، شايفين العلب شكلها حلو جدًا. هنا بقى العلب الصغيرة تعالوا أوريكم أنا حطيت فيها إيه. أول حاجة حطيت هنا مخلل، وحطيت كمان برضه سلطة، وكمان هنا بقى واخده خيار وطماطم شرايح عشان خاطر الهمبرجر. هقول لكم كمان انا ليه واخده الطماطم كده متقطعه عشان انا هحطها في فينو، كمان مش عايزه الفينو يتبل لما احط قطعه الهمبرجر والطماطم، طبعا هيتبل معايا الفينو وهيبرول مش هيبقى حلو خالص. كمان انا هحط الحاجات دي في الايس بوكس، الطماطم والحاجات دي هتفضل يحتفظ بيها ومش هيبقى. وخدت لهم كمان بطاطس. هنا بقى ايه عايزه اوريكم الهمبرجر يا بنات اللي احنا جايبينه بجد حلو جدا جدا، كمان سعره مش غالي، وعايزه اقول لكم طعمه في منتهى الجمال، طعمه اكنك بتاكلي كده طعم اللحمه، وكمان سعره مش غالي خالص، يعني سعره حلو جدا. ده اللي هو اسمه بيف برجر و8 قطع، وعايزه اقول لكم بجد كان طعمه جميل جدا. هنفتحه وهنعمله مع بعض. عايزه اقول لكم سعره مش غالي، هو 8 قطع ب 37 جنيه، بس سعره حلو جدا وكمان طعمه حلو جدا. جربوه يا بنات وجيبوه عن ثقة بجد والله جميل جدا. هنا بقى زي ما انتم ما شايفين بعد ما فتحناه بصوا كل طبقة وليها الكيس بتاعها، يعني كيس كده مغلف
بالطبقه بتاعته. هنا بقى هنسويه مع بعض وهتشوفوه معانا. هبدا بقى ان انا احط كده شويه من الزيت، هو ما كتريش الزيت كتير قوي، وهو كمان ما بياخدش الهواء، يعني بيستوي في ثواني. زي ما انتم شايفين كده. هبدا ان انا اسويه وهقلبه برده على الجهه التانية واسويه وهنطلعه دلوقتي معاكم. ومعانا بقى الفينو، انا طبعا واخده فينو وواخده الكايزر ده هحط فيه الهمبرجر. وهنا زي ما انتم شايفين انا هاخد السندوتشات الهمبرجر كده، هحط فيها قطعه الهمبرجر بس، مش هحط ولا طماطم ولا كاتشب ولا اي حاجه. عشان طبعا قلت لكم عشان ما يبص. لكن الحاجات التانية الطماطم وكل حاجه واخداها وحطاها في الايس بوكس عشان يحفظ الاكل وما تبص معانا الطماطم والحاجات ديت. وهنا بقى الفينو، واخده بقى الفينو اللي هو العادي، واخده فيه سندوتشات جبنه رومي ولانشون عشان الاولاد عندي بيحبوا اللانشون والحاجات ديت. تعالوا بقى اوريكم المايوهات واللبس بتاعنا الجميل. هنا بقى ده المايو بتاع ادم، شايفين شكله حلو جدا. تعالوا بقى شوفوا المايو بتاع ايلين الخطير. وكمان هوريكم البيكيني بتاعي والمايو بتاعي اللي هو المايو يعني ده بتاع ايلين. شايفين شكله حلو قوي، هو قطعتين. وكان يعني صدفة غريبة ان طلع الالوان كلها احنا التلاتة زي بعض. وده البيكيني بتاعي يعني اللي هو المايو. هوريه لكم دلوقتي وهوريكم وهعلقه لكم وهوريكم شكله عامل ازاي في اللبس. هنا دي هي بتبقى قطعة كده سلوبيت، ودي السوسته بتاعته، وهو ليه سوسته كده صغيرة هنا من هنا كده، ودي جاية معاه، ودي عاملة زي الطرحة بالظبط. بتتعمل بقى كذا شكل يا بنات، وبتبقى شكلها حلو جدا. يعني بتتعمل بثلاث طرق، ودلوقتي هوريكم. يعني دي اول طريقه، ممكن تعمليه تربطيه كده من على الرقبه، وهنا بقى ممكن تربطوه كده من على الوسط، وبرده ممكن كمان تربطيه كده من على الكتف. انا حبيت اوريكم بس شكله، انا بحب اللون جدا دوت، بحب لون البحر. بيبقى لون جميل قوي. وده الشكل التالت بجد يعني عجبني شكله. قوليلي كمان انتوا ايه رايكم فيه، حلو ولا مش حلو. وهنا بقى ده تربون بتحط كده على الشعر عشان الميه. ودي الطاقية دي بقى كانت عندي، قلت اخدها معايا عشان خاطر الشمس بقى وكده. تعالوا بقى كمان اوريكم العوامات بتاع ادم وايلين. وهبدا بقى ان انا بحضر كده بقى في الشنط، وايلين طبعا قاعده جنبي. وهنا خدت كمان بقى يا بنات 2 بشكير، اللي هو البشكير دوت بيبقى كبير جدا وحلو قوي. وكمان ايلين طبعا شفتت في دي، خدت ديت بقى هي بتحبها جدا عشان الرسمه اللي عليها. ده برضو بشكير. وهبدا بقى ان انا احطهم، واحط كمان العوامات بتاعت ادم وايلين. ومعانا هنا بقى يا بنات الايس بوكس ده، عايزه اقول لكم تحفه جدا. لو انت مثلا عروسه وبتجهزي ممكن تجيبي الايس بوكس ده، هينفعك جدا وانت خارجه رايحه مصايف، رايحه اي حاجه، بجد هيعجبك جدا. هتحطي فيه بقى كمان اي حاجه ساقعه، عصاير، ميه، اي اكل خايفه ان هو يبوظ. تعالوا بقى استمتعوا معانا باليوم الجميل ده. خليك معانا هنا في مصر. خليك معانا مصر ده ما ينفعش مصر خالص. العب غير امشي كده فين الشنطة؟ لسه ما نخش. سوري يا احنا هنخش ساعة، عاوزين دخلة كده.
هيمكن بره غير انت بسرعه بس. طب ايه هنغير دلوقتي؟ هو مستعجل. زحمة ايه؟ الزحمة دي قليلة عليه. نص الناس دي بتروح. وهنا بقى يا بنات وصلنا وهوريكم جوه المكان حلو جدا، كمان في حمام سباحه وطبعا البحر وفي كمان لعب اللي هي الصابون جميله جدا اللي هي بتزحلق دي جميله جدا، وفي حاجات جميله جدا قوي فيها كافيتريات وحاجات جميله قوي، وكمان فرقه بجد كان يوم حلو قوي وجميل. وهنا بقى الاولاد نزلوا كمان هنا بقى ايه بعد ما يطلعوا من البحر بيشطفوا كده جسمهم تحت المية ديت. شايفين ادم بيعمل ايه؟ كان فرحان جدا هو وايمن في اليوم دوت، كان يوم بجد جميل وممتع جدا، استمتعنا يعني من اوله لاخره بجد كان جميل. وايلين هنا برضو شايفين المايو بتاعها عامل ازاي؟ كان شكلها حلو جدا. بصوا ادم وديناهم بقى ايه الحمام السباحة. هنا في يعني جزء للصغيرين وجزء للكبار جميل جدا وميته حلوة قوي، وشايفين لونه عامل ازاي وبجد حلو جدا. يعني عايزة اقول لكم من ادم وعينب اصلا ما كانش راضيين يطلعوا ولا من حمام السباحة ولا من البحر، يعني عايزين قاعدين 24 ساعة في المية مش عايزين يطلعوا خالص، لدرجة ان هم يعني ايه كانوا يعني تعبوني جدا. وهنا بقى ايه رحنا المكان اللي هو اللي فيه الصابون جميل جدا وبيزحلق وحلو قوي. وبرضو ادم وايمن نزلوا فيه، يعني عايزه اقول لكم ان هم كان كل مكان نروحوا كانوا عايزين يقعدوا فيه ما بيرضوش يطلعوا خالص. انا مش فاهم اي حاجه. اوعى تفوت معايا. لا لولو ايلين مش صابون عليه. هذا هو صور. حلو. لا بس ده بيلعب ايه؟ اقعدي كده في الارض. بكسيها لغايه عشان تقع. فين الكوره؟ يولي اتمنى طبعا تكونوا الفكره بتاعتنا عجبتكم وكل افكارنا تكون عجبتكم. لو عجبكم فكرتنا طبعا ما تنسوناش باللايك والاشتراك وكومنت حلو منكم بجد بيفرحني جدا، وتقولوا لنا ايه رايكم.